واش الدراري، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. راكم عارفين ما قربت كاس افريقيا، قلت علاش لا ما ندير لكم شي فيديو في هذا الحدث هذا اللي كبير اللي راه في افريقيا، اللي كيتجمعوا فيه كاع المنتخبات الناضيين اللي عندنا هنا في افريقيا. المهم، في هذا الفيديو هذه غنبين لكم كيفاش كيتم الاقصاء من دور المجموعات، كيفاش كيتاهلوا للمرحلة ديال الثمن، الربع، demi-finale، ال finale والمركز الثالث. الحاجة اللي غنشوفوا هما المجموعات ديالنا ديال هاد كاس افريقيا. عندنا المجموعة الاولى، عندنا الكوت ديفوار، نيجيريا، غينيا الاستوائيه وغينيا بيساو. المجموعة الثانيه، الفراعنه، مصر، غانا، الراس الاخضر والموزمبيق. المجموعة الثالثه، السنغال، الكاميرون، غينيا، غامبيا. المجموعة الرابعه، حضري وبا با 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 الجزائر. حضري. بوركينا فاسو، موريتانيا، انغولا. المجموعة الخامسه، تونس، مالي، جنوب افريقيا، ناميبيا. المجموعة السادسه، المغرب، الكونغو الديمقراطيه، زامبيا وتنزانيا. كما تشوفوا، الدور الثمن النهائي، في الماتش الاول كيتاهل وصيف المجموعة الاولى والوصيف ديال المجموعة الثالثه. انا اختاريت انا نيجيريا والسنغال. وفي الماتش الثاني تيتاهل هذه لغة ينعزين امك. متصدر المجموعة الرابعة مع ثالث المجموعة الثانية ولا الخامسة ولا السادسه. انا اختاريت بوركينا فاسو وتونس. وفي الماتش الثالث، متصدر المجموعة الثانية وثالث المجموعة الاولى ولا الثالثة ولا الرابعه. انا اختاريت مصر وغينيا. وفي الماتش الرابع، وصيف المجموعة الثانية مع وصيف المجموعة السادسه، اللي هنا اختاريت المغرب وجنوب افريقيا. والماتش الخامس اللي كيتاهل فيه متصدر المجموعة الاولى مع ثالث المجموعة الثانية ولا الرابعة ولا الخامسه، اللي هنا اختاريت الراس الاخضر والكونغو الديمقراطيه. والماتش اللي موراه اللي تيكون فيه متصدر المجموعة الاولى مع ثالث المجموعة الثالثة ولا الرابعة ولا الخامسه، الكوت ديفوار وانغولا. وموراه عاوتاني متصدر المجموعة الخامسة مع وصيف المجموعة الرابعه، اللي هي مالي والجزائر. والماتش، اخر ماتش كاين، متصدر المجموعة الثالثة مع ثالث المجموعة الاولى والثانية والسادسه. انا اختاريت الكاميرون وغانا. هادو هما المنتخبات اللي قلت انا، يعني من وجهه النظر ديالي، انهم يقدروا يتاهلوا لدور الثمن. وما هادو: نيجيريا، السنغال، بوركينا فاسو، تونس، مصر، غينيا، المغرب، جنوب افريقيا، الراس الاخضر، كونغو الديمقراطيه، كوت ديفوار، انغولا، مالي، الجزائر، الكاميرون، غانا، كما تشوفوا معايا. ندوزو لدور الربع النهائي، الدور هذا اللي شوية صعيب. نيجيريا والسنغال، قلت انا غدوز السنغال. بوركينا فاسو وتونس، قلت تونس غدوز. كيفاش، علاش، ما نعرف، المهم تونس كدوز، هذه معروفه. مصر غينيا، of course مصر اللي غدوز، الفراعنه. المغرب جنوب افريقيا، جنوب افريقيا ديما تاكل الدقة من عندنا، راه حنا اللي غندوزو. الراس الاخضر والكونغو الديمقراطيه، الراس الاخضر هي اللي غدوز. كوت ديفوار انغولا، كوت ديفوار البلد المنظم. مالي الجزائر، غدوز الجزائر. الكاميرون غانا، قلنا الكاميرون. ندوزو النصف النهائي. النصف النهائي اللي غدوز تونس ضد السنغال. كيفاش، علاش، عاوتاني ما نعرف. مصر والجزائر، غنردو الثأر ديالنا وغندوزو لل demi-finale. عندنا الماتش ديال الراس الاخضر والكوت ديفوار، غدوز الكوت ديفوار. الجزائر والكاميرون، عاوتاني الكاميرون غدير اوبا بوبا حذاري وغدوز الكاميرون. غيرهم الكثير ساهموا في هذا الانجاز. حضري. ال finale غنتلاقاو المغرب والكاميرون، وعلى المركز الثالث تونس والكوت ديفوار. هنا في ال finale والمركز الثالث ما نقدرش نقول انا، يعني نخلي لكم نتوما في التعاليق. هذه هي وجهة النظر ديالي، نخليكم في التعاليق تكتبوا لي شكون اللي يقدر يفوز بهذا اللقب، وشكون اللي يقدر يكون الوصيف، وشكون اللي يقدر ياخذ الرتبة الثالثه. المهم، حتى لهنا نكون نتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا، خفيف ظريف على هاد كاس افريقيا. ان شاء الله نديرو شي concept زوين في هاد كاس افريقيا، اما نرياكتيو على الاهداف ولا نحط لكم الملخصات ديال الماتشات. المهم، اي حاجة نقدروا نديروها، شي حاجة اللي في شكل، ولا نرياكتيو على دوك المؤثرين اللي تيمشيو شنو مشي يديروا. حتى لهنايا، الا وصلتي حتى لهنايا ما تنساش دير واحد ال like و subscribe، شي commentaire زوين بحالك. تهلاو.